السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومدعمي ومشجعي قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، قناة فاتحة سانتيرف. ليلة سعيدة لجميع الأخوات والإخوان المحبين ديال القناة. تحية الجميع إخواني وأخواتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. تحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. كوم جو باس لو ريميرسيمون اي لو بونجور ا تو لي باريور دي موند كي نوز انكوراج. بداية عطلة أسبوع موفقة للجميع، إن شاء الله تكون بالربح وبالتيسير. ترحيب بالأخوات والإخوان اللي ضافوا جداد للقناة، كنقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب. غنكون جيت سعيد لأول مرة كيشوف القناة ديالنا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد، وكنتمنى أنكم تبارطاجيو لي فيديو ديالنا لكي تعم الفائدة لجميع الأصدقاء ديالكم اللي مهووسين برهانات الخيول. إذا ما عليكم إلا تشجعوا القناة ديالكم. اللي دخل الخوت يدير جنب البصمة ديال الإعجاب بالقناة، لي لايك، وهذا فضلا منكم وليس امرا منا. بغيناكم تدعموا هذه القناه، بغيناكم ترقوا بها للامام لانها متالقه، وبغينا الدعم ديالكم يزيد يخليها تالق وتالق وتالق. البارح واليوم كذلك الامور خيره بالنسبه للباريور ديالنا والمتتبعين والمشاهدين، رغم ان البواط نوار يلاه عطات له نيميرو 6. لو 7 كان عندنا غانيون، عطيناه لكم غانيون. لا ديرنيير مينوت كانت فيها 7 اكومباني 3 لي سوبليمونتير ال15 و 13. كان عندكم اوردر ديال التيرسي دار 3400 درهم. غير في لا ديرنيير مينوت كان عندكم اوردر ديال التيرسي. يا سلام عليك يا قناة فاتحة سانتيرف ويا ليكيب جنود الخفاء ديال قناة فاتحة سانتيرف. لا ديرنيير مينوت فيها لوردر ديال التيرسي حولي مقمح اللي استفد بالصحة والراحة. وكنكون زعما الصراحة راه كنكون سعيد ملي كنوصلوا لنتائج اللي هي زوينه، وكنعرف بان الاخوان غادي يستافدوا. بالنسبه لا سيليكسيون كانت فيها 7، كانت فيها 2، كانت فيها 3، كانت فيها 12. 13 كان بارمي لي سوربريز، او ميم طون كان في لي سوبليمونتير، يعني داكشي كان معتبر. قلت لكم ردوا البال، راه اليورا دي توك كاتريام سانكيام ولا تروازيام كاتريام ولا كاتريام تروازيام سانكيام، وفعلا داكشي اللي كاين. حيدوا لو نف كان خصو يكون ردوه سيزيام ودخلوا له 12. على ايين كانت بالنف راه كانت مزيانه، كانت بلو تريز راه كانت مزيانه. المهم الامور كانت في المستوى المطلوب اللي كطمحوا ليه، وبالصحه والراحه الاخوان والاخوات اللي كيستافدوا. كنقول لكم بصحتكم وراحتكم وعواشركم مبروكه، وعيد ان شاء الله مبارك سعيد للجميع. ما عليكم الا تدعموا القناه ديالكم الخوت وتشجعوها بلي جيم وبالبارطاج وبلي كومونتير زوينين، واي ملاحظه او تساؤل مرحبا اوني لا بور فو. غادي نمشيو ان شاء الله للكانتي ديال غدا لو سامدي اللي غادي يكون باذن الله لو 17 2021 ا اونغن. غيكون في اونغن ريونيون 1 كورس 3. لو نيميرو 4 اي ديكلاري نون بارطون، يعني الربعة غدا ما جاريش. لاطلي 2875 متر. في لا بروميير ليني غادي يكون الروكيل، يعني غيكونوا 2 ليني. الروكيل غيكون ابارتير ديال من الرقم 11، روكيل ديال 25 متر. يعني لا لين الاولى غتكون من 1 حتى ل 10، ولا لين الثانيه غتكون من 11 ل 14. لاكورد غادا تكون اغوش، سي دو سابل بلا، تيران بون.
كانوا 14 بارطون بقاو 13. الديباري ان شاء الله مع 14h15 جوج وربع بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الجميل به بمواليه. اتونسيون لا لين داريفي او لا لين دروات فيها ما يدار. بالنسبه للاطلي سي 350 متر، يعني زوينه بالنسبه اللي عندهم الفينيش، عندهم السرعه النهائيه، وخصوصا اللي عندهم دي بيلوت مزيانين وما كيديسكاليفيوش. ردوا البال، راه يقدروا يكونوا في لا ريفيو واخا يكونوا دي طوك. و إليا ان اترونجي ردوا معاه البال، ربما يدير غدا شي سوربريز. بون غندوزو للملاحظه الاولى ديالنا ان شاء الله، اللي كتقول بان لا كورس غادا تكون ديفيسيل افيك 2 زيتوال. سي با تري ديفيسيل مي غير ديفيسيل افيك 2 زيتوال، يعني غديباسي 7، غتولي 7.5. ديفيسيل كنعطيوها 7، و ديفيسيل بليس او ديفيسيل افيك 2 زيتوال كنعطيوها 7.5. على ايين هي الكورسه كتبان في المتناول، كتبان سهله، كتبان كلشي غادي يتخلص، فعلا كلشي غادي يتخلص. مي الا خدات الكورسه الاتجاه ديالها زوين وما كانش فيها لي تريك، ما كانوش لي ديسكاليفيكاسيون، ما كانوش فيها يعني ديك المنافسه اللي كتخلي لي شوفو يديروا لي بيتيز، او لا ميم لي بيلوط يديروا لي بيتيز، راه غادا تكون في المتناول. سينو راه الكورسه غدا ممكن الخوت انها تخلص حسن من اليوم، ما تستهنوش بها، الله يجزيكم بخير. خصوصا راه نورمالمون كان خصني نطلع المؤشر ل8 الفوق. غتقولوا لي علاش؟ غنقول لكم لان كاين سولمون ان سول كونكيرون اللي ممكن نحيدوه من الكورسه، وغادي يبقاو لنا 12 كاملين عندهم حظوظ، كاملين يتلعبوا، كاملين عندهم حظوظ. وهادشي علاش كان خصني نطلع في الحقيقه المؤشر الويت او لويت ادمي، مي حاولنا من بعد هذا اختصرنا لكم حتى في هادشي اللي غنعطيوكم، وحاولنا اننا نهبطوه ل7.5. مي هي الكورسه راها سهله، كتبان في الواجهه سهله، مي راه لداخل راه ما سهلاش، لان كنقول لكم معود واحد اللي ممكن اننا نقتلوه وهو لو نيميرو 13. اما من تم لهيه راه كلهم عندهم حظوظ. اذا غادي ندوزو ان شاء الله، وغادي لابواط نوار ديالنا اللي غادا تكون كالاتي. لي 4 نيميرو دو لابواط نوار دو لاشين فاتحه سانتورف بور لو كينتي دو 17 2021 اللي غتكون في اونغن سون كوم سوي. ارقام الاربعه للعلبه السوداء الخاصه بقناه فاتحه سانتورف كالاتي: 7 11 9 10 7 11 9 et 10. بالنسبة لا ديرنيير مينوت عندنا لو نيميرو 11 رقم 11، لو شوفال اكومبانيي لو نيميرو 7 رقم 7، لي سوبليمونتير عندنا 9 et 6، لي سوبليمونتير 6 9. أعيد: لا ديرنيير مينوت رقم 11 لو نيميرو 11، لو شوفال اكومبانيي لو نيميرو 7 رقم 7، لي سوبليمونتير 9 et 6 9 6. غادي ننتقلوا ان شاء الله لا ميثود دو جور. لا ميثود دو جور
nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit un, soit deux, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. لا ميثود دي جور عطينا جوج الارقام، هاد جوج الارقام يا واحد يا جوج يا حتى واحد الاريفي هما 5 3. دونك 5 et 3 soit 1 soit 2 soit aucun à l'arrivée. 3 5 يا واحد يا جوج يا حتى واحد ما تشوفوه في الاريفي. غادي ننتقلوا ان شاء الله la sélection de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le quintet du 10/7/2021 est comme suit. الأرقام الثمانية لخماسي يومه 10/7/21 لقناة فاتحة سانتيرف كالآتي: 11 7 10 9 6 1 8 2. أعيد: 11 7 10 9 6 1 8 et 2. بالنسبة لي سوبليمونتير عفوا لي سوربريز عندنا 12 et 14. لي شوفو سوربريز 12 et 14. الأرقام المفاجأة 12 14. Attention aux petits numéros au-dessous des surprises. Attention aux petits numéros au-dessous des surprises. غادي نمشيو ان شاء الله الملاحظة الأخيرة. الحمد لله الملاحظات ديالنا كاملين كيكونوا في الصميم. صراحة هي هادي كاع الملاحظات اللي كنعطيوكم، وربما راجعوا لي فيديو وشوفوا داكشي اللي كنقول لكم في الملاحظات، واش التخمينات ديالنا نصيب فيها او لا. دائما ولله الحمد نصيب في تخميناتنا اللي كنعطيوكم في الملاحظة الأخيرة. دونك الملاحظة الأخيرة ديال غدا إن شاء الله كتقول: هناك احتمال كبير باش يكون ان سويفي à l'arrivée. Du haut, du milieu, au, du bas du tableau الله أعلم. من الفوق من الوسط من التحت الله أعلم. من 1 و4 الأرقام الله أعلم. من 2 و3 الأرقام الله أعلم. من 2 فارقهم 1 الله أعلم. المهم هناك احتمال باش يكون ان سويفي à l'arrivée، مي أكونديسيون في حالة ما إلا خدات الكورسة الاتجاه ديالها اللي خصها تمشي فيه، الاتجاه الصحيح اللي درنا به لاناليز الكورسة ديالنا واللي عطاتنا الاحتمال. دونك إلا خدات الاتجاه ديالها كيف ما قلت لكم الصحيح، راه il y aura un suivi à l'arrivée. دونك خوتي خواتاتي، إلى هنا نكون قد انتهينا من المعلومات الخاصة بخماسي يومه 10/7/21 لقناة فاتحة سانتيرف. نتمنوا أن هذا الشيء اللي درنا يكون في المستوى المطلوب اللي كطمحوا له باش تقدوا لي جو ديالكم وتخلصوا إن شاء الله. وغنكون جد سعيد إلى جعلني الله سبب أو مفتاح ربح لكم. غنكون جد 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 سعيد. الله يوفقكم، الله يجيب لكم التيسير، عواشركم مبروكه، والله يسر الامور. ما تنسوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسام كالعاده، والله يجيبها سمينه، والله يوفقكم كاملين. ما عليكم الا تدعموا القناه ديالكم بلا جام لا جام
لا يجي من دعمكم يهمنا يا إخواني أخواتي. دعموا القناة باش ترقوا بها للأمام إن شاء الله، لأن القناة كيف ما كتعرفوا متألقة الحمد لله. ما كنحتاجو نقلو من عند حد، ما كنحتاجو نقولوا الكلام اللي كيقول واحد آخر. ما كان الحمد لله حنا كياخدو من عندنا الناس، كياخدو من عندنا حتى الطريقة د الهضرة ديالنا ولاو كياخدوها. بزاف ديال المسائل ديالنا ديال القناة اللي هي حصرية ديال القناة فاتحة سانتيرف ولاو كياخدوها إخوان. هو كما كيقولوا المثال، ماشي غير المثال، انا بيدي كنحبذ انه كل قناة تكون عندها شخصية ديالها خاصة، ما تنقل من عند هذا ما ينقل من عند هذا، باش حتى المتتبع ما كيملش. ماشي يدخل عند هذا يلقى الهضره اللي كيقولها فتحي حسن، يدخل عند فتحي حسن يلقاه كيقول الهضره اللي كيقولها الجيلالي، يدخل عند الجيلالي يلقى الهضره اللي كيقولها احمد. واش فهمتي؟ وهذا الشيء ماشي معقول. يعني كنبغينا كل واحد تكون عنده شخصيه ديالو، تكون عنده الطريقه ديالو.